السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حصتنا صحة ولدك. اليوم غادي نطرقوا الموضوع مهم، هو موضوع الحوادث المنزلية. علاش هو موضوع مهم؟ بلغة الأرقام هو السبب الأول للوفيات عند الطفل الصغير اللي أقل من 6 سنين، ثم يمثل 20% من وفيات الأطفال في العالم. كندو بلد مثل فرنسا 12,000 حالة وفيات، السبب تاعها هو الحوادث المنزلية. كل يوم 2000 طفل اللي عندهم أقل من 6 سنين معرضين لهذه الحوادث، وفي معظم الأحيان هي حوادث خطيرة جدا. وفي هذو 2000 2 حتى 3 أطفال في الجزائر يتوفوا بسبب هذه الحوادث. لو نمثل هذه الحوادث في المنزل غادي نعرفوا باللي 3/4 هذه الحوادث تصرى داخل المنزل ماشي في الخارج، ماشي في الكراج، ماشي في الجاردان، تصرى لداخل. وفي معظم الأحيان لا بياس اللي يصرى فيها بزاف لي بروبليم هي لا كويزين. دونك سيدتي اللي تحرزي روحك بزاف في هذا الموقع. باش نتفادوا هذه الحوادث المنزلية غادي نطرقوا في حصتنا للحوادث المنزلية الأكثر شيوعا، وباش نعرفوا كيفاش نقدروا نتفادوا هذه الحوادث، وش هما لي ريغل دو باز، لي كونساي براتيك اللي قلنا نعرفوهم باش نصوفوا اولادنا اذا صارت هذه الحوادث. الحوادث الاكثر شيوعا في المنزل هي لي زيتوفمون، لاسفيكسي، لونفون قد يجيف، الحروق، الجروح، لونفون ينجم يطيح، لي شوت، لونفون ينجم يكون السبب تاع هذه الحوادث ينجم تكون الالكتروكيوسيون او التعرض للكهرباء. دونك الحوادث كثيره، غادي نطلقوا لهذه الحوادث بصفه متواصله في هذه الحلقات. قبل ما نطرقوا لهذه الحوادث اللي قلنا نديروا مونسيون سبيسيال للاطفال اللي السن تاعهم بين 18 شهر و 3 سنين. دونك هاد الاطفال راهم اون بلان ديفلوبمون، راهم في النمو الحركي والنمو الفكري تاعهم راهم بلان اسور. لونفون هذا يبغي يفتش، يبغي يبحث، يبغي يدير سي بروبر اكسبيريونس. هنا هذه المرحله هي المرحله اللي يصروا فيها بزاف هذه الحوادث اللي نحرزوا الطفل في هذا السن. شكون اللي صرا لهم بزاف مشاكل؟ الذكور ام الاناث؟ طبعا هم الذكور. 60% من هذه الحوادث تصرى عند هذا الصنف من الذكور، وهي الحوادث الأخطر اللي سهل حدوث هذا لي زاكسيدون في المنزل. هو بيان سور البيئة اللي يكون عايش فيها الطفل. اللي المنزل هذا ما يكونش تيغان دغير، اللي قلنا المنزل تاعنا يكون منظم، هذه حاجة مهمة، والآباء هم عنصر أساسي في هذا الشيء. بعض التقارير بينت لنا باللي 75% من الآباء عارفين باللي هذو لي زاكسيدون دوميستيك يقدروا يصروا كي يكون عندنا طفل في الدار عنده اقل من 6 سنين. وقريب 100% منهم يعرفوا باللي ان غران نومبر، سيتادير نسبة كبيرة من هذه الحوادث نقدروا نتفاداوها في المنزل. لو نطرحوا سؤال للآباء في المنازل، شا هو الحادث المنزلي الأكثر شيوعا؟ شا هي الحاجة اللي قد تصرى لونفون في الدار؟ 60% منكم غادي يجاوبوا باللي الحادث اللي يخافوا منه بزاف هما لي شوت، انه الاوريان ينجم يطيح في الدار، ينجم يطيح من الكرسي، ينجم يطيح من الفراش، ينجم يطيح من الطاقه اكسيتيرا. دونك هذا الحادث اللي يخافوا منه الاباء اكثر. ولكن 6% منكم برك غادي يجاوبوا باللي من هذه الحوادث ينجم يصرى سكون ابل ليتوفمون، الاختناق. هذا الاختناق 6% برك من الاباء غادي يجاوبوا باللي انه يخوفهم. هذا لو شيفر تاع 6% يخوفنا احنا اكثر، باسكو هذا ليتوفمون او الاختناق هو اول سبب للوفيات تاع الاطفال اللي قل من سنه. دونك الحصه تاع اليوم غادي نخصوها سبيسيالمون المشكل تاع ليتوفمون، كيفاش كومون يفو رياجير، شنو هما لي برينسيپ دو باز باش نسوفو لونفون من هذا الاختناق، وشنو هما لي ريغل باش نتفاداو وقوع هذه الحوادث. هذا المشكل تاع الاختناق يخص خاصة الأطفال اللي عندهم أقل من 6 سنين. هذا الطفل اللي عنده أقل من 6 سنين يبغي يلعب، يبغي بو ساميوزي، مي خاطرش هذا هو السبب تاع الاختناق. الاختناق ينجم يكون بلا ليمونتاسيون، بلا نوريتور تاع لونفون، الشيء اللي ياكله الطفل
كاكاوات زيتونه طرف تاع اون بوم. دونك هذه تنجم تلصق له ودير لها الاختناق. مي الحاجه اللي نخافوا منها اكثر واللي تكون سبب تاع الاختناق هما لي بتي زوبجي، الاشياء الصغيره اللي يلعب بها الطفل تاع كل يوم. نجم يلعب بوشون تاع ستيلو، نجم تكون بياس دو موني لا بياس تاع 100 دولار باغ اكزومبل، نجم تكون النيبلي اللي يلعب بها لونفون لي بي، نجم يكونوا فسقاله تاع تريكو تاع. دونك كاع هذه اشياء صغيره تنجم تكون سبب في اختناق تاع الطفل. كاينه حاجه واحده اخرى اللي تنجم تكون سبب تاع الاختناق بصح ماشي عن طريق الفم، وسكون ابل لا سترونغولاسيون. الاختناق تنجم تكون بكردون، تنجم تكون بصاك تاع بلاستيك يديرها فوق راسه باش يلعب، تنجم تكون بسنسله اكسيتيرا. دونك كاع هاد الاشياء نيفيتو باش تكون في الدين تاع الاطفال تاعنا. بالك هذا الشيء صرا لكم ديجا، وبالك في حياتكم عمركم ما صارت لكم، بصح سي توجور بون باش نعرفوا شنو لي تكنيك باش نصوفوا ولادنا من هذا الاختناق. الوغ الولد تاعي اختنق، كان دي كونسين سامبل كيفو فير اللي قلنا نديروهم باش نصوفوا ولادنا. اذا كان ان بتي بيبي ان نوريسون سيتادير انفون اللي عنده اقل من سنه، واش لازم نديرو؟ دونك انا كونستاتي بلي لونفون راه في حاله اختناق، شنو اللي نديرو؟ الحاجه الاولى انا نقدر نوقفوا البيبي سور لافون بغا، نقلبوه على كرشه بصفه باش الوجه تاعه يكون مواجه للارض، هكا باش نسهلوا خروج لو كور اترونجي ولا الشيء اللي راه في فمه. الوغ البيبي درناه سور لافون بغا، الوجه تاعه فاس او سول، يشوف في لو سول. الشيء اللي نديرو دروك غادي بلا بوم دو مان اليدنا اللي تكون خاويه نضربوه على الظهر تاعه، داكور، في اعلى الظهر اونتر لي دو اوموبلات 5 ضربات بصفه متواصله باش نسيو باش لو كور اترونجي هذا يخرج من الفم تاعه. في حاله اذا ما لونفون راه توجور مختنق وهذه الطريقه ما سهلتش خروج لو كور اترونجي، شنو اللي قلنا نديرو؟ با د بانيك. الحاجه الشهوده اللي قلنا نقلبوا لونفون على ظهره، الراس تاعه يكون من التحت، وغادي نديرو كيما من نديرو الماساج كاردياك بزوج صباع او نيفو دو ستيرنوم تاع لو بيبي، اون اكزيرس دي بريسيون 5 مرات ونشوفوا لا كور اترونجي خرج ولا لا. بعد هذا الشيء سوا غادي نشوفوا لو كور اترونجي في لابوش تاع الفم في الفم تاع البيبي، دونك غادي نسيو ديليكاتمون بصباعنا اون كروشي باش نخرجوا هذا الكور اترونجي ونخرجوه على برا. اتونسيون هذا الكور اترونجي لا مشناش باين ولا كان لداخل ما يليقش انفونسون انكور بليس، ما يليقش نزيدو ندخلوه، لا كان باين نخرجوه ماش باين، اللي قلنا نزيدو نديرو لي كومبريسيون. اذا كان لونفون توجور في حاله الاختناق والكور اترونجي ما خرج، لازم نواصلوا 5 ضربات على ظهره، 5 ضربات على صدره. بيان سور شخص واحد اخر لازم يلغى لمصلحه الاستعجالات باش نيفاكيو لونفون للمستشفى. الوغ هضرنا دروك عند البيبي اللي عنده اقل من سنه شنو اللي نديرو. واذا كان لونفون بلو غران، لا كان كبير، ما نستعملوش نفس الطريقه. دونك كاين طريقه واحده اخرى سكون ابل لا مانيير دو هامليتش. شنو هذه لا مانيير دو هامليتش؟ دونك اللي قلنا سو بوزيسيون مور الطفل، سواء يكون بوزيسيون دوبو يكون واقف ولا يكون مجمع، غادي نجو موراه ونسيو بيدينا كما راكم تشوفوا في الصوره باش نديروا لو بوين تاعنا في لو كرو تاع هنا تحت الستيرنوم، وباليد الاخرى ندوروا اليده ونكزيرسون اي كومبريسيون. شكل الشغل رانا نرفدوه هكا مده 5 مرات باش نسيو باش الكور اترونجي يخرج. هذه لا مانيف دو هامليتش تنجم تصوفي بزاف لي زونفون واللي قلنا نتعلموها، هذه حاجه مهمه. الان حاجه اهم، كيفاش نتفادوا وقوع هذه الحوادث باش لونفون تاعنا ما يختنقش. ليق بيان سور نعلموهم كيفاش ياكلوا، بعدا ياكلوا لونتمون، ياكل غير في غرضه. حاجه اهم ثاني كينا نعلموهم يماستيكو، يمضغ مليح الماكله تاعه، سورتو ملي يكونوا صوالح بوينتو باغ اكزومبل كيما لي بيسكوت ولا المايس سوفلي اكسيتيرا، ينجموا يسيفوكو فاسيلمون. دونك الليق يماستيكي غير بشويه عليه. نعلموه ثاني باش ما يهضرش وهو ياكل. بيان سور هذه حاجه سهله باش نقولوها، بصح باش نديروها اصعب. حاجه ثاني قلنا بلي لونفون اللي عنده اقل من 6 سنين يبغي يلعب بكاع الصوالح اللي يصيبهم، واي حاجه يصيبها ينجم يديرها الفم تاعه. دونك لي جوي تاع لونفون اللي يكونوا موافقين للسن تاعه، اللي يكونوا ادابتي لاج. باغ اكزومبل كان عندكم بزاف لي زونفون ما يخلطوش لي جوي تاعهم مع بعضهم بعض، كل لونفون يخلي لي جوي تاعه
على حده باش ما يلعبش بجوي ماشي تاعه، سورتو باغ اكزومبل نيبلي ولا لي بتي زوبجي اكسيتيرا، ما خلوهمش في يدين تاع لي زونفون اللي عندهم قل من 3 سنوات باغ اكزومبل. جوستومون هذو لي زونفون اللي عندهم قل 3 سنين ما يعرفوش يمضغوا مليح، ما يعرفوش يماستيكو، دونك الماكله كيما لي كاكاوات كيما لي بونبون اكسيتيرا دائما بعدهم عليهم نديروهم في موقع بعيد شويه باش ما يكونش فاسيل على لاكسي. بيان ايفيدامون اللي قلنا فاني الصوالح الصغار اللي نهملوهم ما نخافوش من لو دونجي تاعهم كيما لي ساك دو بلاستيك اللي ينجم يديرها على راسه ويجي، اللي قلنا فاني نديرو لاكسي بعيد على لا بورتي تاع لي زونفون. حاجه مهمه تانيك نورمالمون في لو لي في الفراش تاع البيبي ما كان لا كوفيرتا لا كوات لا مخده غيان ميم با لي بوليش. Le mieux c'est d'avoir une température idéale, c'est-à-dire la pièce اللي يكون فيها البيبي تكون 19 درجة au lieu de mettre des objets اللي ينجموا يتوفوا l'enfant وينجموا يخنقوه. حاجة مهمة تانيك ما يليقش يكونوا الحيوانات داخل المنزل، قطوطة كلاب هادو نورمالمون لاكسي تاعهم خارج الغرفة تاع لي زونفون، ما يليقش يكونوا في نفس البيت. في الأخير كما شفتوا الحوادث المنزلية تنجم تكون السبب تاع وفاة تاع بزاف الأطفال، اللي قلنا نعرفوا باللي ليزيتوفمون أو الاختناق هو من أخطر هذه الحوادث المنزلية اللي تنجم تصرى. دونك من واجب الآباء باش يعرفوا لي جيست كي سوف اللي وريناكم كيفاش نديروا لا مانيف دو امليش باغ اكزومبل، وكيفاش نتفادوا هذه الحوادث المنزلية بالنصائح اللي قلنا لكم عليها. نظن باللي أنه مهم أيضا باش نوعوا اطفالنا وباش نردوهم ريسبونسابل باللي كاين صوالح ما ليقش نداروا، باللي سي انتردي فو با لي فير، باللي نجم يكون خطر عليهم. و جو بونس باللي اسهل لو اون امبليك دوطخ اكتور في هذه المهمه. المدرسه والمعلمين جو بونس سي دي اكتور امبورطون باش نفوتوا لو ميساج، باش نعلموا ولادنا لي جيست اللي ايفيتوا بهم هذه الحوادث المنزليه. نظن انه هذا المشكل الحوادث المنزلية مشكل كبير، والكل لازم يساهم في التوعية، سواء احنا الأطباء، الآباء، المعلمين في المدارس، الجمعيات، كلهم ينجموا يساهموا في التوعية باش نقلوا من هذه الحوادث اللي هي فريكونت تتصرى كتير في المنازل تاعنا، و90% من هذه الحوادث نجموا نيفيتوها. شكرا لأنكم كنتم معنا في هذه الحلقة، جيسبر لأنها فادتكم كتير. غادي نتلاقوا في الحصص القادمة باش نكملوا في هذه السيرة تاع الحوادث المنزلية، كيفاش نتعاملوا معها، كيفاش نحمي ولادنا من هذه الحوادث. مع السلامة في حلقة قادمة.